السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي المغاربة، عندي واحد الموضوع اللي بغيت نهضر عليه وبقى فيا بزاف. هضروا عليه بزاف الناس، كاين اللي عجبهم الحال، كاين اللي ما عجبهمش الحال. انا اب، عندي عائلة، عندي وليداتي. كنهضر لكم دابا على هذوك الجوج وليدات ديال داك الراب ديال كوبي اتاي، داكشي ديال داك الهضورات الخامجين اللي تقالوا، داكشي على القاصرات، داكشي كامل très grave، خايب بزاف وما فيه ما تسمع وما فيه ما يتقال. mais نقولوا عاوتاني واحد القضيه، هذوك الوليدات راهم مازال صغار، راهم شباب اللي عنده طموح، اللي بغى يولي فنان، اللي بغى يولي شي حاجة اللي كيتمناها، وغير مازال ما عرف اللي يقيدو. انا هاد الوليدات هادو كنقول هاد عامين الحبس اللي تعطات لهم، واخا انا ما كنبغيش ندخل في داكشي ديال العداله، mais انا كنقول هذيك عامين الحبس بزاف. هاد الوليدات شنو داروا كاع؟ واش كريساو شي واحد؟ كريسا ما كياخذش عامين الحبس، كيكريسي بنادم كيضربو بالموس ويحيدو، ما كياخذش عامين الحبس. دابا جيتو وليدات اللي عندهم بغاو يكونوا فنانة، بغاو يكون les stars، هذاك الشيء، عندهم طموح، وقالوا هاد الهضرة. هاد الهضرة ما فيها ما يتشاف، mais واخا هكاك ما غاديش نخرجوا على حياتهم، حيت داروا فالطه وحده وقالوا واحد الهضرة ما خصهاش تقال، والناس داروا شكايات عليهم، الجمعيات داروا شكايات عليهم وبغينا يتعاقبوا. ماشي عقاب هذا، كتخرج على الشباب. هاد الوليدات هادو خصك تعاقبهم، تعطيهم واحد 6 شهور ديال ال sursis وتقول لهم تعاودوا ديروا هكا راه غنعاقبوهم، نعطيكم الحبس، نعطيهم بعدا فرصة باش ما يعاودوش، واللي يعاودوا نقدوا عاد نعاقبوهم بشي حاجة ديال الحبس، mais ماشي عامين ديال الحبس النهار الاول. هادشي ماشي هو هذاك. واللي بغيتونا حنايا ما نبقاوش نهضروا، ما نبقاوش نديروا، واي واحد اللي قال شي حاجة يدخل الحبس، اللي غنى شي حاجة يدخل الحبس. كاين طرقان باش تعاقب بنادم وتعلمو نفس الشيء، يتعلم. وحنا خصنا نعلموا الشباب ديالنا، ماشي نعاقبهم ندخلوا الحبس نزيد نخرجوا عليهم. عاد ملي غيمشيو عامين الحبس راه غيخرج professionnel، ما يبقاش يغني يخسر الهضرة، يبقى يكريسي ويبيع الغبرة ولا يبيع الشيش. هادشي ما خصوش يكون هكا. بغيتو تعاقبوا، عاقبوا هذوك اللي كيمشيو تيك توك، كيتعوجوا في تيك توك وكي يديروا داكشي ديال المثليين وكيعجبهم الحال وكيكسروا الهضرة في التيك توك، وكي ها اللي غادي باللور، ها اللي غادي لقدام، ها اللي معوج. هادو عاقبوهم، mais حتى هاد الناس عاقبوهم بواحد العقاب بان مرة اخرى تعاود غتمشي للحبس. هادشي اللي بغيت نقول لكم، راه حشومه نخرجوا على الشباب ديالنا، هذاك هو المستقبل، واللي ما ربيناهش ودخلناه للحبس راه ماشي تربيه هذيك، راه كنزيدو نخرجوا عليه. داكشي علاش هذا هو اللي بغيت نقولها لكم، parce que بقى فيا الحال بزاف. mais حيت كلنا ملي كنا صغار كنتعلموا من الاخطاء ديالنا، وكلنا درنا الاخطاء، حتى واحد ما دار كان parfait صغرو، كلنا درنا الزبايل، كلنا درنا، كاين اللي عاقبوه والديه، كاين اللي عاقبوه القانون، كاين الحق عاقبوه وعلموه، تعلم باش ما يعاودش دارها. ماشي غندير شي حاجة وندخل الحبس نخرج professionnel من الحبس. سمحوا لي اللي عيقت عليكم شوية، طولت عليكم شوية، بقى فيه الحال بزاف، parce que هادو كلهم وليداتنا وولاد المغاربة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.